التليفونات تتحرق وصاحب التليفونات تتحرق وانت سليمه واولادك سلام، تيجي أيوة. ازاي دي؟ تيجي ازاي؟ حقنا فين؟ الحكومه ما خدتش يا اخويا حقه ليه؟ يعني حضرتك احنا متاكدين ان ابونا مات مقتول ومش عارفين ناخد حقنا ومش عارفين ناخد حق ولا باطل مع الناس دي. اللي حصل ان هي استغلت الوقت المناسب، كان في خلاف ما بيننا وبين الناس دي برضك ناس جامده مش ناس شويه. على قطعه ارض كبيره برضه تسوى 5-6 مليون جنيه. طبعا هو في اليوم ده استلم حكم من المحكمه نهائي باستلام قطعه الارض وما عليه. ايوه. القضيه دي بقى له 4 سنين كان بيجري فيها. بس استلم الحكم. استلم الحكم، بس هيستلم الصيغه التنفيذيه وهيوديه للجهات التنفيذيه وهينفذ بامر الله. حضرتك في اليوم دون اتفاجئنا بالليل ان في حريقه عندنا في البيت، فلما انتقلنا للمستشفى حضرتك لقيتها كفوف ايديها اللي محروقه. ايه يا ستي قبل ما اخش لابويا، ايه ابويا فين ابويا فين؟ قالت لي ابوك جوه. طب ايه اللي حصل؟ قالت لي دخلوا علينا وولعوا فينا عشان خاطر ايه؟ خدنا الحكم وخدنا الحته وخدنا حقنا. ده اللي هم اعدائكم، الناس اللي متعادين معاكم. طبعا وقالت الكلام ده برضك في تحقيقات النيابه ووجهت لهم تهمات. اتغير بقى صح؟ طبعا. اتغير بقى. اتفاجئنا بقى بعدها بحوالي شهر ولا بتاع ان هي راحت النيابه. طبعا انا معلش سؤال، اختك نوره هي يعتبر توأمك، فبالتالي انك انت بتواسيها طول الوقت اكتر من اي حد. ما هي متأثرة بتعيط على طول. بنت ومكسور قلبها ومتأكدة ان ابوها مات مقتول ومش عارفين ناخد حقنا. يعني حضرتك احنا متأكدين ان ابونا مات مقتول ومش عارفين ناخد حقنا ومش عارفين ناخد حق ولا باطل مع الناس دي. وهي شاطرة في الموضوع ده وعارفة تجري يمين وشمال واهلها ناس مساعدينها عشان خاطر هم اهلها لا في الدم ما فيش نفوذ. لا كلهم مسجلين والناس بيساعدوها في الغلط. والمهم ان احنا رحت لقيت ابويا نسبه الحريق في جسمه 100%. طيب هنطلع كده بره عشان الحاجه برضو ممكن تكون تعبت. هنطلع بره زي ما انتم شايفين متابعينا الكرام. احنا دلوقتي امام المنزل اللي فيه حصلت جريمه من الجرائم صعبه، اتحكم على الست ب3 سنين، ولكن الناس بتقول ده يعني الناس بتقول حسبي الله ونعم الوكيل، نريد تحقيق اخر ينصفنا. ينصف ايه؟ يبين اذا كان الراجل ان شاء الله ان احنا نثبت للنيابه العامه ان الكلام بتاعها ده كلام كذب. قدمت ببلاغات قدمت حضرتك لوزير العدل ووزير الداخليه وللمحامي العام وللنائب العام، ولكن ما حدش سمعني. انا بناشد الجميع، انا مش طالب اكتر من اعاده التحقيق في القضيه بشكل يضمن اخذ الحق. طيب يعني يا استاذه نوره ما يهربش من العداله، ما يهربش ان شاء الله، مش هيهرب. وده يعني صعبه يعني دي يعني قتل النفس اهون من قتل النفس بالنار. وضع النار دي ربنا خص نفسه بس بيه. ايوه واحنا مش محتاجين. وهو ده راجل يعلم خطوره الماده المشتعله حضرتك. طبعا ده راجل يعني تاجر بنزين، وكيل ومقاول نقل في شركه مصر البترول يعني شكرا عارف من الصفر. يعني يعلم خطوره الماده المشتعله ايه. طيب لا يمكن يغلط. طيب الحاجه قابلتيها في المستشفى قالت لك ايه؟ قالت لي على الكلام اللي قلته لحضرتك ان انا دخلت ولقيت اخويا في حاله وحشه ولا بنطقش، ورحت لها في الاوضه اللي هي قاعده فيها في المستشفى العام، لقيتها قاعده ما فيهاش حاجه، وكل شويه تقول لي هو ناطق هو اتكلم. انا هوصل القضيه ديت مصر على فلان وفلان، هم اللي دخلوا قتلوه. هم اللي دخلوا قتلوه. قلت لها الكاميرا هتبين. قالت لي الكاميرا اتحرقت وانكسرت. طب ما فيش تليفون؟ فين التليفونات؟ قالت لي التليفونات كان بيجي تهديدات على طول، اتحرقوا هم كمان. يعني التليفونات اتحرقت، الورق يطلع سليم، الذهب يطلع سليم، التليفونات تتحرق وصاحب التليفونات تتحرق وانت سليمه واولادك سلام، تيجي ازاي دي؟ تيجي ازاي؟ حقنا فين؟ الحكومه ما خدتش يا اخويا حقه ليه؟ لا هو في محاضر وفي نيابه وحصل حكم ب3 سنين غياب. كان يصعب على الكافر. طيب قولي لي اللي ورانا ده ايه بقى بالظبط عشان نبقى فاهمين؟ ده حمام سباحه. عامله اخوكي لعياله ولمراته. وكان بياخدها معاه في العربيه رايحه جايه، وكان وداها معززها ووداها اسكندريه وصيفت في كل بلد. عندها كام سنه؟ عندها كام سنه؟ لسه صغيره عنه بيامي. يعني هو عنده 55 سنه، هي حوالي 30. 30 سنه.